ازيكم يا اصحابي عاملين ايه؟ اهلا بيكم فيديو جديد. اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس. ايه التحدي يا اصحابي عباره عن جزئين. الجزء الاول هنشوف يوسف هيقدر يفرق بين طعم الفراخ ولا لا، وبين طعم السجق ولا لا، او هيقدر يعرف الفرق بين الطعمين ولا لا. الجزء الثاني من السباق هيكون عباره عن ايه يا يوسف؟ عباره عن ايه؟ هنشوف يوسف هيقدر ياكل اندومي بطعم الفراخ واندومي بطعم السجق في اقصر وقت قد ايه. احنا قلنا ان هو هيقدر ياكلهم في 10 دقايق. هتقدر تاكلهم في 10 دقايق ولا اكتر؟ قول لاصحابك. ممكن. ايه يوسف، انت عارف الجزء التاني من التحدي عباره عن ايه النهارده؟ يا بابا لا مش عارف. طب فزر هو ايه؟ طب فزر. طب الجايزه هتكون ايه؟ الجايزه هتكون حاجه جميله خالص. هنجيب ليوسف يا اصحابي جايزه جميله خالص لو فاز في السباق. السباق يا يوسف في الجزء الثاني عباره عن لو قدرت تاكل اندومي بطعم الفراخ واندومي بطعم السجق في وقت اقل من 10 دقايق هجيب لك جايزه جميله خالص. قول لي اصحابك يا يوسف، عايز الجايزه تكون ايه؟ كوره جميله. عايز لونها ايه؟ لونها ازرق. يلا بينا يا اصحابي مع بعض نحضر الاندومي ونشوف يوسف هيفوز في السباق ولا لا. هتفوز يا يوسف في السباق؟ يلا بينا. قول لاصحابك يلا بينا. يلا بينا. هنروح يا اصحابي دلوقتي نحضر الاندومي ونرجع مع بعض ونحط البهارات مع بعض. هنسيبكم دقايق ونرجع لكم تاني. ماشي. اهلا بيكم يا اصحاب، رجعنا تاني بعد جهزنا الاندومي وهنبدا نحط مع بعض البهارات ونشوف مع بعض الجزء الاول من السباق. يلا بينا يا يوسف نبدا الجزء الاول من السباق. يلا بينا. يلا يا بابا. يلا بينا هنحط مع يلا بعض. بينا. بصوا يا اصحابي هنحط مع بعض البهارات مع بعض، بس هنبدا نغمي يوسف الاول عشان نعرف هو هيقدر في الجزء الاول يعرف الفرق بين طعم الاندومي الفراخ والسجق زي ما هو بيقول. يلا بينا نغميك. يلا بينا يا يوسف تعالى. بص لاصحابك في الكاميرا. هنبدا دلوقتي يا اصحابي نفتح الاندومي بطعم البرجر، بطعم السجق قصدي. مش هنكتر البهارات عشان ما تتعبش يوسف. انت بتحب البهارات الكتير يا يوسف؟ لا مش بتحب البهارات الكتير؟ بس في حته جنب شطه، يعني هي شطه جامده خالص. الشطه لا، النهارده مفيش شطه خالص. احنا هنحاول ان احنا ما نحطش بهارات كتير عشان ما تتعبكش. ماشي؟ الاثنين في واحده منهم مشططه. انا مش هكتر لك الشطه، انا هحط لك شطه شويه صغيرين خالص عشان ما تتعبكش. خلاص يا يوسف؟ ماشي. حطينا الاول يا اصحابي، حطينا البهارات بطعم البرجر وهنبدا نحط تاني البهارات بطعم الفراخ ونشوف يوسف هيقدر يعرف الفرق بينهم ولا لا. ريحته جميله. عطش كتير. حطينا يا اصحابي طعم الفراخ وحطينا كده، وهنحط شطه شويه صغيرين خالص مش هنكتر عشان ما تتعبش يوسف. ماشي يا يوسف؟ وهنبدا نقلبها الاول. ايه رايك في الريحه يا يوسف؟ ريحته جميله؟ ريحته عجباك؟ جميله خالص. هي جميله خالص، هي ريحته جميله اكيد وطعمه جميل، بس زي ما قلنا لاصحابي ان هو مش صحي. في البيت بيبقى صحي، ما بره بيبقى بالصحي. قلبنا يا اصحابي الاول طعم البرجر، هنقلب بقى طعم الفراخ. ريحته فراخ. حاجه جميله قوي. بحب الريحه دي كل يوم خالص. هنعمل يا اصحابي نبدل الاماكن بتاعه طعم الفراخ وطعم البرجر، وهنجرب الجزء الاول من. قول لي يا يوسف، دي ريحه ايه؟ دي ريحه الفراخ. ودي ريحه ايه؟ دي ريحه
السجق. طيب هنجرب. يوسف نجح يا اصحابي في الجزء الاول من السباق ان هو يعرف الريحه. هنشوف بقى يوسف هيقدر يفرق بين الطعم ولا لا. يلا بينا يا اصحابي نشوف يوسف هيقدر يفرق بين الطعم ولا لا. دوق كده يا يوسف وقول لي ده طعمه ايه. استنى انا هحط لك في بقك وانت تقول لي الطعم ده طعم ايه. افتح بقك. اما هتاكلها ازاي؟ طويلة. استنى عشان انا مش هعرف اكلها لك. دوق وقول لاصحابك ده طعم ايه. ده طعم سجق. بجد؟ مم. طعم السجق. طيب نشوف يوسف هيقدر يعرف الطعم التاني ولا لا. يلا بينا يا اصحابي نشوف يوسف هيقدر يعرف الطعم ولا لا. قول كده وقول لاصحابك ده طعم ايه. فراخ. بجد؟ قول لاصحابك طعم الفراخ. يوسف يا اصحابي نجح في الاختبار الاول طعم الفراخ. وقدر يعرف ريحة اندومي وطعم الفراخ والسجق وقدر يفرق بين طعم الفراخ وطعم السجق. نجح. شاطر شاطر. يلا بينا بقى نفك الغمية ديت ونبدأ ناكل مع بعض ونشوف يوسف هيقدر ينجح في الجزء. هتقدر تنجح في الجزء التاني؟ انا عارف. قول طيب يا حبيبي. سجق وده فراخ. شاطر شاطر. لا هو ده السجق وده الفراخ. انت مش عارف اللون بس انت قدرت تعرف الطعم وقدرت تعرف الريحه. تيجي بقى نشوف الجزء التاني من السباق. ايه هو الجزء التاني من السباق اللي احنا قلنا عليه؟ قول لاصحابك. اللي هو في 10 دقايق ناكله كله. تاكل طعم الفراخ وطعم السجق مع بعض مش كده؟ ولو ما قدرتش ايه العقاب؟ طيب. لا هو يا اصحابي النهارده مفيش عقاب خالص. مفيش عقاب. لو قدر ان هو يفوز في الجزء الثاني في السباق وياكل طعم الفراخ وطعم السجق في اقل من 10 دقايق، اقصى حاجه 10 دقايق، هنجيب له جايزه جميله عباره عن كوره زرقاء زي ما هو اختار. بس لو ما قدرش مفيش اي عقاب خالص. مفيش اي عقاب. ماشي يا يوسف؟ قول لاصحابك يلا بينا يا اصحابي نبدا الجزء الثاني من السباق. يلا بينا يا اصحابي نبدأ الجزء الثاني من السباق. وهنظبط الساعه. يلا نظبط بينا يا الساعة. اصحابي. يلا بينا يا اصحابي. يا اصحابي نبدا السباق. ويوسف عايز يقول لكم حديث جميل عن الرسول صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا غلام سم الله سم الله وكل بيمينك وكل بيمينك وكل مما يليك وكل مم يليك مما يليك. مما يليك. شاطر. يعني ان احنا نقول اول ما نبدا الاكل نقول بسم الله الرحمن الرحيم وفي نهايه الاكل نقول الحمد لله وناكل من قدامنا بالظبط. ما ناكلش من قدام حد تاني. تمام. وناكل بايدينا اليمين. وناكل بايدينا اليمين. يلا بينا يا اصحابي هنظبط التايمر. دي الايد اليمين. بصوا يا اصحابي هنظبط التايمر بتاع الساعه ونبدا مع يوسف السباق. ابدا يوسف يلا 1 2 3. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا يا اصحابي عدى 3 دقايق ولسه يوسف ما خلصش ربع الطبق الاول. شكلك يا يوسف هتخسر السباق مش كده؟ هتخسره؟ مش هتشط. ده انا ما حطيتش شطه كتير كمان. بس عدى 3 دقايق ويوسف لسه ما خلصش. يا ترى يوسف هيفوز ولا مش هيفوز؟ انت متاكد انك هتفوز ولا مش هتفوز؟ قول لاصحابك هتفوز ولا مش هتفوز؟ مش هفوز. شكلك كده مش هتفوز. لا بس انت ممكن تبقى عندك ايه مثابره. ومصبرة. يا ترى يوسف هيفوز ولا مش هيفوز؟ هتفوز يا يوسف السباق ولا مش هتفوز؟ هفوز. يلا كمل بسرعه. وهنحط الساعه يا اصحابي ونتابع يوسف وهو بياكل.
بصوا يا اصحابي، عدى 6 دقايق ويوسف لسه ما خلصش نص الطبق الاول. ده فاضل 7 دقايق و8 دقايق و9 دقايق وبعد كده 10. شكلك يا يوسف مش هتخلص الطبق ومش هتفوز فاضل في لي طبق. التحدي. فاضل لي طبق. كل بسرعه يلا. من الاكل يا اصحابي. بص يا اصحابي، ال10 دقايق خلصوا ويوسف ما قدرش يخلص غير الطبق الاول. وري اصحابك الطبقين يا يوسف، وري اصحابك الطبقين. الطبق الاولاني وريهم الطبق الاول. ده خلص. بصوا يا اصحابي، ال10 دقايق خلصوا ويوسف ما قدرش يخلص غير طبق واحد بس. الطبق التاني لسه سليم زي ما هو. يوسف خسر السباق. انت خسرت السباق؟ قول لاصحابك، خسرت السباق ولا فزت؟ خسرت السباق. هتعمل ايه دلوقتي؟ مش هجيب لك كوره. اجيب لك كوره ولا مش هجيب لك؟ يوسف خسر السباق يا اصحابي، بس دي دعوه ان احنا ناكل بايدينا اليمين وناكل من ميالينا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم ونقول ايه اخر الاكل؟ اخر الاكل الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ودلوقتي يا اصحابي انا مش هزعل يوسف وهجيب له جايزه جميله كوره. هجيب لك الجايزه يا يوسف مع ان انت ما كسبتش السباق، بس انت عشان ولد شاطر وجميل وبتذاكر كويس وعارف كل حاجه، انا جبت لك جايزتك. اتفضل وريها لاصحابك. قول لهم بص يا اصحابي انا عليها سمكة. جميله خالص. قول لهم استنوني يا اصحابي في فيديوهات تانية. استنوني يا اصحابي في فيديوهات تانية. واعملوا اشتراك في القناه. وعمل اشتراك في القناة. ويا رب يكون الفيديو عجبكم. ويا رب يكون الفيديو عجبكم. مع السلامة. مع مع السلامة يا السلامة. أصحابي. مع مع السلامة. السلامة.